تكلمت معكم على النضاليه، خصك نتكلم معكم على الوعي السياسي. ما يمكنش الاخوان تكونوا يعني صالحين للعمل السياسي وانتم عندكم المعلومات السطحية اللي كاينه عند عموم الناس، فهمتي ولا لا؟ كل واحد اش كيقول، فهمتي؟ خصكم تكونوا عارفين، باش تكونوا عارفين اولا قبل كل شيء تكونوا عارفين بعدا اش كيقول الحزب ديالكم هو الاول. انا ما عرفتش السي عادل المحترم واش ماشي ممكن ملي يبدا يكون بيان ديال الامانة العامة ديروا بحال هذا اللقاء عبر فهمتي ولا لا، وتشرح للاخوان وتصنت لهم ويقولوا لك وتقول لهم، ولا تعيط عليا ولا تعيط على السي دريس ولا تعيط على السي عبد العالي حميد الدين ولا تعيط على اي واحد، شنو ما هو السبب، فهمتي ولا لا؟ خصهم راه كاين تمايا تضارب المصالح، كاين تمايا القضية ديال غلاء الاسعار، كاين تمايا القضية ديال رجال التعليم، كاين تمايا القضية ديال تعرفوا بعدا شنو تتخش يقول الحزب ديالكم. ما يمكنش تكونوا اعضاء في العدالة والتنمية وانتم ما عارفينش اش قال الامين العام ديالكم. كتسمعوا الاشرطة ديالي كلها، شوفوا كان الله يلعن الشيطان. شكون اللي تيعتقد انه كيشوف الاشرطة ديالي كاملة يا زيدي؟ لا هي دابا تدير شي شريط يعني ناري. عندي واحد السيد من العائلة ديالي هو عضو معنا في الحزب، تنقول له فلان واش كتسمع ليا اش تنقول؟ تيقول لي لا. تنقول له علاش؟ تيقول لي كنقول مع راسي انا عارف بلي اش غنقول. دابا واحد السيد جا كيقول راه السي بن كيران قالوا لي في التلفزيون ولا في شي موقع، قالوا راه السي بن كيران راه عنده 200 هكتار في بن سليمان. عندي 200 هكتار في بن سليمان. ايوا انت ما استقاري والو، ما سمع والو. واش انا عندي 200 هكتار في بن سليمان؟ انا ما كرهتش، خصو غير يجي يوريها ليا. نمشيو لا كاملين، كل واحد فيكم نعطيه هكتار ويبقى لي 100 هكتار ليا انا. فهمتي؟ ما عندي لا 100 هكتار لا 200 هكتار لا متر مربع. عندي انا وواحد السيد من الاسرة ديالي، نفس الشخص هذا، واحد السيد شخصية عنده واحد الطرف ديال الارض ما لقى باش يقري ولادو، حتى واحد ما بغى يشريها منه. الناس كيقولوا هذا الا شريناها منه الدولة غتوقف منا موقف سلبي وداك الشيء. قلت لهذاك السيد من الاسرة ديالي واش ما غتبقى مروءه في هذه البلاد؟ حنا نشريوها منه، خلصها له انت السي فلان، او لا نبقاو نعطيه واحد القدر باش يقري وليداتو، وانا نبقى نعطيك كل شهر واحد الطرف. هذيك الارض راه هي باقية تما، الا لقيتو شي واحد اللي يشريها ديوها، ما نزيد عليه حتى ريال، حاصله فينا فيها 345 mètres carrés je crois، ولا 313 ولا شي حاجة بحال هكذا، فهمتي؟ هذا هو الملك الوحيد الذي ملكته مضطرا، لانه لقينا ريوسنا. وهذاك السيد في الاول ما بغى لياش من الاسرة ديالي، في الاخر قلت له واش السي فلان واش ما تبقاش المروءة في هذه البلاد، ما كاين حتى واحد اللي وخدينا ذاك المحل الحمد لله، شي بس ما كاين لحد الان لا عندي لا عنده، فهمتيني ولا لا؟ تنفيسا على مسلم، هذا هو الشيء الوحيد اللي عندي. ولا لقيتي شي واحد اللي يشريها جيبوها هنيونا منها.